لو حابب تعرف سر رخصة السواقة تابع معايا حلقة النهاردة من برنامج نقطة ومن أول السطر. قبل ما اجي الامارات هنا قالوا لي ان الواحد لو عنده رخصه سواقه من مصر هتفرق معاه شويه في حصوله على رخصه السواقه هنا. طبعا الكلام ده كان غلط. المهم اول ما سمعت المعلومه دي ابتديت اتعلم السواقه في مصر، فحماية ربنا يكرمه وساعدني في تعليم السواقه، وخبطت له العربيه وهو بيعلمني وساعدني في تطليع الرخصه، وربنا كرمني وبقى معايا رخصه سواقه مصريه. وجيت الامارات هنا وابتديت رحله تعليم السواقه في الامارات. تعليم السواقه هنا في شويه قوانين وحاجات كتير كده صعبه شويه. ربنا كرمني وابتديت اتعلم السواقه. طبعا في مرحلتين، مرحله ان الواحد بيتعلم مهارات معينه، ازاي ترجع لورا وازاي تركن وازاي تطلع وتنزل من على مرتفعات، وبعد كده في امتحان ازاي تعرف تسوق في الشارع. الامتحان الاولاني ذاكرت ودرست وتعلمت ونجحت فيه من اول مره. امتحان الشارع كان دايما الناس بتقول انك لازم تسقط فيه 5 6 7 مرات عشان تقدر تحصل على الرخصه. وانا لسه بتعلم السواقه في الشارع كنت نازل اجازه مصر، فقلت ايه المشكله قبل ما انزل اجازه اروح اسقط لي مره وخلاص. فعلا انا كنت رايح الامتحان بنيه اني اسقط، والمهم رحت الامتحان وربنا كرمني الحمد لله وسقطت. طبعا اول ما رجعت الشغل بعد الامتحان اكتشفت ان انا اساسا حزام الامان ما كنتش رابطه طوال فتره الامتحان، يعني انا من ساعه ما ركبت واللي بيمتحني عارف اني هسقط. طبعا هما شهرين 3 بعديها ربنا كرمني وذاكرت كويس وتعلمت كويس ورحت، وربنا الحمد لله فتحها عليا ونجحت من تاني مرة. طبعا كان في فرق كبير بين اول مرة امتحنت فيها وتاني مرة امتحنت فيها. تعالوا اقول لكم كده شوية دروس انا استفدتها من القصة دي. اول حاجة ان غالبا الواحد لما يروح يعمل حاجة هو مش مستعد ليها اساسا وما عندوش الامكانيات انه فعلا يتخطاها، بنسبة كبيرة الفشل بيكون المصير. تاني حاجة ودي دايما بقولها، اللي الواحد بيركز عليه غالبا بيحصل. انا رايح علشان اسقط، علشان اعد مرة من الثلاث اربع 5 مرات اللي المفروض اسقطهم عشان احصل على الرخصة. ده في حد ذاته اثر على افعالي، خلاني اول ما ركبت انا محطتش حزام الامان، معنى كده ان انا هسقط من اول لحظة في الاختبار. تالت حاجة ان النتيجة اللي الواحد بيوصلها حتى لو كانت غير مرضية ليه فهي اكيد خير من ربنا سبحانه وتعالى. يعني انا لو كنت نجحت في اول مرة سواء بقى بالصدفة بالحظ بالواسطة ايا كان، اكيد الكلام ده كان هيبقى ليه تأثير سلبي جدا عليا بعد كده. اولا ما كنتش هاخد دروس سواقة، فكان الموضوع بالنسبة لي خلاص انا نجحت واموري تمام وهبتدي اسوق. انا لسه امكانياتي ما كانتش تساعدني اني فعلا اسوق بشكل كويس، وبالتالي دي هتبقى مصيبة عليا وعلى اللي بيركبوا معايا وعلى الناس اللي حواليا. فرضانا باللي بيحصل حتى لو كانت النتيجة مش كويسة ده مهم جدا، لانه هو برضو خير من ربنا سبحانه وتعالى. اخر حاجة خالص الاجتهاد والمثابرة وحصول فشل ده اكيد شيء طبيعي من رحلة النجاح. يعني مفيش حد فينا بينجح من اول مرة غير بتوفيق ربنا سبحانه وتعالى مع الاخذ بالاسباب بقوة. لكن مهم جدا الواحد يبقى عارف ان هيواجهه مشاكل، والمشاكل دي لازم يعرف ان هو السبب فيها مش ان اللي حواليه سبب فيها. ولو دماغك بتقولك ان لا كل حاجة بتحصل لك وحشة بسبب اللي حواليك، الكلام ده لازم توقفه وتحط له نقطة ومن اول السطر.